السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في نهار جديد، فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غنحاول انني ن partager معكم كيفاش انك تستعمل الكوبونات في موقع ديال تيمو بطريقة صحيحه، وكيفاش انك تواصل مع الدعم ديال تيمو وتحصل على كوبون ديال 20% off، يعني كتناقص 20% على التسوق ديالك ولا على المنتجات اللي غتشري، غتحصل على 20% مجانا من عند الموقع ديال تيمو. وهذا 20% راه ما لا نهاية، فقط خصك تعرف كيفاش انك تهضر مع ال support ديال تيمو، كيفاش تهضر معاهم بطريقة صحيحه باش يعطيوك الكوبون ديال 20% off، وكذلك كيفاش انك تسترجع الكوبونات اللي ما استعملتيهمش وتسالاو لك، يعني دازت عليهم واحد المدة، مثلا واحد 15 يوم، واحد شهر ولا واحد شهرين الخوت، وتسالاو لك هاد الكوبونات ولا ما بقاوش في الواجهة ديال التطبيق. غنوريكم كيفاش انك تهضر معاهم وتقول لهم activer لي البونيس ديالي اللي déjà كانوا عندي وما بقاوش، او لما مثلا مسحتي التطبيق ودخلتي بحساب جديد كيطلعوا لك البونيس ما بقاولكش، يعني كيفاش غتواصل معاهم وغتحاول انك ترجع البونيس ديالك بطريقة اللي بسيطة. فهادشي كامل غنشوفو في هذا الفيديو هذا. اذا كنت مهتم بالتسوق موقع ديال تيمو او المواقع كلها اللي كاينه في الويب حاليا، فما تنساش انك تشترك في القناة، تشارك هذا الفيديو مع الاصدقاء ديالك، وتخلينا تعليقاتكم اسفل هذا الفيديو، راه كنقرا جميع التعليقات وكنحاول انني نستافد منكم ومن الهضرة ديالكم اللي كتقولوها في التعليقات. فما تخلوش ليا بالتعليقات ديالكم وتفعل جرس الاشعارات باش توصل جميع الفيديوهات ديالي، وما تنساش تنضم لل groupe تيليجرام غتجبر الرابط هنا، و groupe واتساب غتجبر حتى هو الرابط ديالو هنا. بغيتي شي استفسار، بغيتي شي حاجة، الواتساب راه هنا الخوت، فقط تواصل معايا راه كنجاوب جميع الاستفسارات ديالكم كنجاوب عليها. فالان غندوزو مباشرة l'écran ديال الهاتف وغنوريكم كيفاش انكم ت activer البونيس وجميع التفاصيل اللي هضرنا عليها في الاول غنهضروا عليها ان شاء الله في l'écran. فما تبخلوش علينا like، partage هذا الفيديو، ندوزو ان شاء الله l'écran ونهضروا. بالنسبة للناس جداد على التطبيق ديال تيمو، غتدور الرابط في ال description ديال تحمل التطبيق، هذا هو، زائد تخفيض ديال 30% وكتاخذ كوبون ديال 1000 درهم. هذا الكوبون هذا يعني كتحاول ان ينقص لك الثمن ديال المنتج. OK، من بعد ملي كتضغط على الرابط كتحمل التطبيق من بلاي ستور ولا اب ستور، زائد كتسجل بالايميل ديالك، جيميل الحقيقي، الرقم ديال الهاتف، وكدير العنوان اللي غيوصلك فيه ال commande ديالك، كتدخل la carte bancaire ديالك اللي غتشري بها، وصافي كيكون عندك التطبيق واجد. من بعد كتفتح معك الواجهة ديال التطبيق تيمو على هذا الشكل. اول حاجة حنا شنو خصنا؟ خصنا الكوبونات والتخفيضات. فانا غنجي للحساب ديالي هنا، غنجي لل coupons وال offres. هنا كما كتشوفوا معنا عندي تخفيض ديال 20% off على جميع المنتجات، يعني خديت منتج ب 200 درهم غينقصوا لي 40 درهم، يعني 20% الخوت. OK، فالمهم اذا بغيتي انك تستافد من تخفيض ديال 30% غتجي لهنا غتدخل واحد الكود اللي غيبان لكم على الشاشة، من بعد غتضغط ل apply، غينضاف معاك حتى واحد الكوبون هنايا ديال 30% الخوت. OK، المهم حنا اللي كيهمنا هو كيفاش اننا نحصلوا على هذا الكوبون ما لا نهاية، يعني كل مثلا هذا الكوبون ديال 20% ناخذوه فابور. فاول حاجة غنجيو هنا الحساب ديالنا، غنجيو لهاد نقولوا فحال ال casque ديال ال support، غنضغطوا عليه لتحت، غنهضروا ال contact us. هنا كما كتهضروا معنا هنا يمكن لك انك تهضر مع الفريق ديال الدعم الخاص بالتيمو بالعربية و l'anglais، باي لغة بغيتي. OK، فاول حاجة انت بغيتي انك تفعل العروض، راه كتجي لهنا كتقول له active my bonus، هنا كتقول له تفعيل العروض او active my bonus. OK، هنايا كتختار العرض ديالك، كيطلع معك الواجهة على هادشي، كتضغط لا select. في هاد البلاصة هادي انت كتختار العرض اللي خصك، ديال 20%، ديال 30%، ديال 3 د المنتجات فابور، ديال ترجع ديك 2000 درهم اللي كانوا عطاوها لك كوبون. فمن بعد كتضغط لا send على هاد الشكل. هنايا كنتسناو الخوت، هنايا كيقول لي يعني الكوبونات اللي عندي كاملين تسالو، يعني كاملين استعملتهم، مازال لي فقط هاد الكوبون ديال 20% اللي غنستعملو حاليا. فالطريقه باش انك تستعمل هاد الكوبونات هادو هما الخوت راه جد بسيطة. اول حاجة كتجي ال active my coupon، active my bonus، كتختار البونيس ديالك من هنا، يعني كيطلعوا لك في هاد البلاصة هادي، كتختار البونيس اللي باغي، مثلا 20% ديال 30% ديال 3 المنتجات اولا ديال 1000 درهم كوبون، كتختارو وصافي كيت activa معاك. كترجع للحساب ديالك على هاد الشكل. هنا الكوبون، هنا كتجبر الكوبونات هنايا في هاد البلاصة available. OK، هنا كتضغط لا use باش انك كتستعمل هاد الكوبون، كتختار المنتجات اللي باغي، مثلا هاد الساعة الخوت على هاد الشكل، كتضيفها للسله ديالك، كتضغط لا check out. OK، هنايا اخترت، تشوفوا شحال المنتجات، 1 2 3 4 5 ديال المنتجات. هنا غنحاول اني نهود لتحت، هادو هما المنتجات اللي اخترت حاليا باش ناخذ عليهم تخفيض ديال 20%. فالثمن اللي كنت غناخذ به المنتجات هو هذا الخوت، هو 570 درهم. من بعد التخفيض ديال الكوبون ديال 20% خفضوا لي 114 درهم. يعني هذا التخفيض، هذا الكوبون هذا راه فيه واحد ال timer، يعني واحد الوقت محدد. هنا عندي 4 ايام، 4 ايام وغيتسالى هذا الكوبون ديال 20%، فانا غنحاول انني نستغلو. عوض انني نخلص 570 درهم غنخلص فقط 456 درهم. OK، ناقص 1 درهم حيت عندي درهم في الرصيد، غتبقى ب 455 درهم. يعني هذه هو الطريقة ديال استعمال الكوبونات. فالكوبون، اي كوبون عندك راه كتجبرو هنا في هذه البلاصة هذه، مثلا بلاصة 20% غتجبر الكوبون اللي عندك، اولا كتجبرو في البلاصة ديال الكوبونات available. هنا كتختار اي كوبون، مثلا ديال 20%، ديال 3 المنتجات، ديال 40% تخفيض. المهم المنتجات، يعني التخفيضات اللي كيكونوا واعرين، كتضغط لا use، كتختار المنتجات اللي باغي، اولا كدوز مباشرة هنايا المنتجات ديالك، كتختار المنتجات اللي باغي، كتضغط لا almost sold out. هنايا كتختار، كيطلع لك 20% كوبون، يعني تخفيض. فالصراحه هادشي هذا هو عرض الاخوان في تيمو، فكنتمنى الجميع انه يستغل هذا العرض هذا ديال 20% ديال الكوبونات اللي كتحط لنا تيمو. يعني بزاف ديال الكوبونات راه كاينه بزاف. OK، اذا جيت للميساجات ديالنا هنا promotion، هنايا كيطلعوا لي العروض اللي عندي اللي ممكن انني المهم نستافد منهم. حاليا ما كنستافدش من هاد العروض هادو، علاش؟ حيت مازال خصني نشوف commande اللي غتكون كتستاهل انني نخسر عليها هاد الكوبونات وهاد ال offers اللي كيعطيونا ولا البروموت اللي كيعطيونا. فالمهم الاخوان، كنتمنى من الجميع انه يدعم هذا الفيديو ب like، partage وشي تعليق محفز، ومرحبا بكم معنا في groupe تيليجرام، غتجبر الرابط في ال description. اللي بغى شي استفسار، بغى شي حاجه، غتجبر الرابط ديال الواتساب في ال description. فقط دخل المجموعه، مشي للرقم الهاتف ديالي وصرد لي message. فتهلاو، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله.